السلام عليكم حبايبي، كيفكن اليوم؟ وصفتي اليوم استبدال شراب السعلة والرشح بمكونة من البيت، وخاصة أولادنا اللي ما بيرغبوا شراب السعلة. نص بردقانة ومعلقة عسل صغيرة. نشعل النار تحت البردقانة مدة دقيقة، بعد منا بنجيب معلقة عسل وبنضيفها وهي شغالة النار تحتها. بنحركها منيح لتطلع المي مع بعض ويتحرك العسل مع بعض. بهالحالة بنجيب نص ليمونة، طبعا بس بدنا 5 نقط بالضبط، وبنحركها كمان وبنطلع المي مع البرتقان مع العسل. بنجيب سرنجة بنسحب شوي على القدر حسب شو عندك ولاد، بتسحبي لهم 5 سنتي 3 سنتي، حتى للكبار بتستعمل. وحبايبي إن شاء الله صحتين وهنا، ولا تنسوني باللايك والاشتراك إذا عجبكم الفيديو.